الأخبار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم، والله عليم بالظالمين. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا، يود أحدهم لو يعمر ألف سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر، والله بصير بما يعملون. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات، وما يكفر بها إلا الفاسقون. أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم، بل أكثرهم لا يؤمنون. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان، وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر، وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت، وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر،
فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. الله أكبر. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. لا إله إلا الله الحليم الكريم. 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 لا إله إلا الله رب العرش العظيم. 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 بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله ما شاء الله
لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله. لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله. ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. لا حول ولا قوة إلا بالله. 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 حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. يا الله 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 يا رحمن يا الله يا رحمن يا الله يا رحمن يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا رحيم يا الله يا رحيم يا الله يا رحيم يا الله يا حنان يا الله يا حنان يا الله يا حنان يا الله يا حنان يا الله يا منان يا الله
يا منان يا الله، يا منان يا الله، يا منان يا الله، يا عزيز يا الله، يا عزيز يا الله، يا عزيز يا الله، يا عزيز يا الله، يا رزاق يا الله، يا رزاق يا الله، يا رزاق يا الله، يا رزاق يا الله، يا شافي يا الله، يا شافي يا الله، يا شافي يا الله، يا شافي يا الله، يا الله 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 يا الله، ننادي عليك يا الله بأوجاع قلوبنا، ننادي عليك يا رحمن. اللهم يا جليس الذاكرين، اللهم يا أنيس العابدين، اللهم اجعلنا في قرب دائم إلى جنابك الكريم. يا رب عبدتك طاعة وتقوى، الله يا طاعة وتقوى وشكرا لك يا رب توسلا، وشكرا لك يا رب لنعماك التي لا تعد. وما يحوي الوجود بأسره، رذاذ عطاياك التي ليس تنفذ، وهبت لنا الدنيا وذللتها لنا، فلا لنا الصخر وأخصب فادفادوا.
نرتجي عفو جنابي. يا الله إلهي بعد الذنب جئتك راجيا راجيا حنانك راجيا عطاءك راجيا كرمك راجيا رحمتك يا من تستعان وتقصد يا وما أكثر الزلات وما أكثر الزلات حين تعد ذنوبي وإن كانت كثارا فأدمعي عنها فأدمعي عنها تنم وتشهد فما أنا معصوم ولا أنا قاصد تحديك يا من طوعه الأمس والغد ذنوبي وإن كانت كثارا فأدمعي على توبتي عنها تنم وتشهد يا ربي يا عالم الحال يا الله إليك وجهت لاما فامنن علينا بالإقبال وكلنا واصلح البال يا ربي يا عالم الحال إليك وجهت لامال فامنن علينا بالإقبال وكلنا واصلح البال يا ربي يا رب الأرباب عبيدك فقيرك على الباب يا الله أقطع وقد بدت الأسباب مستدركا بعدما ما يا من يرى سر قلبي حسبي اطلاعك حسبي يا من يرى سر قلبي حسبي اطلاعك حسبي فامحو بعفوك ذنبي واصلح قصودي والأعمال ربي عليك اعتمادي كما إليك استنادي صدقا وأقصى مرادي رضاؤك يا رب رضاؤك الدائم الحال يا ربي يا ربي إني أسألك العفو عني يا رب قول يا رب يا ربي يا ربي إني أسألك العفو عني ولم يخيب فيك ظني يا مالك الملك يا وال ولم يخيب فيك ظني يا مالك الملك يا وال أشكو إليك وأبكي من شؤم ظلمي وإفكي
وسوء فعلي وتركي وشهوة القيل والقى وحب دنيا ثميما من كل خير عقيما فيها البلايا مقيما وحشوها آفات الأشغى يا ويح نفسي الغوية من السبيل السوية أضحت تروج علي وقصدها الجاه والماء يا رب يا رب يا رب يا رب قد غلبتني وبالأمان سبتني وفي الحظوظ كبتني وقيدتني بالأكبى يا رب عبدك ببابك يا رب على بابك يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب عبدك ببابك يخشى أليم عذابك ويرتجي لثوابك وفي رحمتك هطى يا رب عبدك ببابك يخشى أليم عذابك ويرتجي لثوابك وغيث رحمتك هطى يا رب يا رب أمن عليه بتوبة أمن علينا بتوبة تغسله من كل حوبة وعصمه من شر أوبة لكل ما عنه قد حال يا رب أنت نصيري يا رب أنت نصيرنا يا رب يا رب أنت نصيري فلقني كل خير واجعل جنانك مصيري واختم بالإيمان لا جال واختم بالإيمان لا جال يا رب واختم بالإيمان لا جال اللهم آمين صلاة الحاجة صدق الله ومن أصدق من الله قيلا صدق الله ومن أصدق من الله حديثا صدق الله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا صدق الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحانك يا الله سبحانك يا حميد سبحانك يا مجيد سبحانك يا مجير سبحانك يا مجيب سبحانك يا رحمن سبحانك يا حنان سبحانك ما ألطفك سبحانك ما أعظمك سبحانك ما أكرمك سبحانك يا الله لك الحمد والشكر الجزيل أن أكرمتنا بالوقوف بين يديك لك الحمد والشكر الجزيل أن أذنت لنا بالدخول إلى بيتك يا الله لك الحمد يا عظيم أن جافيت جنوبنا عن المضاجع يا الله
يا رحمن يا كريم يا معطي، سبحانك لو لم ترد إجابتنا ما ألهمتنا الطلبا. اللهم أعطنا ولا تحرمنا، اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا، اللهم أرضنا وارض عنا، يا أرحم الراحمين، يا أكرم من سئل، يا أجود من أعطى، يا ذا المعروف الذي لا ينقضي أبدا، يا ذا النعماء التي لا تحصى عددا، يا ذا الجلال والإكرام. نادينا عليك يا الله بأسمائك الحسنى، نادينا عليك يا الله نرجو رحمتك، نرجو معونتك، نرجو عافيتك، نرجو عفوك. يا الله جئناك بسوادنا، جئناك بذنوبنا، لا يغفر الذنب العظيم إلا الرب العظيم، يا لا يغفر الذنب العظيم إلا الرب العظيم. يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا مالك يوم الدين، يا أكرم من سئل، يا أجود من أعطى. إلهي إن ذنوبي لم تبق لي عندك جاها، إلهي إن ذنوبي لم تبق لي عندك جاها ولا للاعتذار وجها. كم عاهدناك ونقضنا، كم عاهدناك ونقضنا، يا جميل الصفح يا حسن التجاوز. هذا وقت الدعاء يا رب، هذا وقت الدعاء، هذا وقت العطاء، هذا وقت الرجاء. عبادك في بيتك يا رحيم، تركنا الأهل والولد وجئنا نرتجي المدد، مددك يا الله يا معين. هب لنا عافيتك، هب لنا معونتك، هب لنا عفوك، هب لنا جمعية القلوب على حضرتك. يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، اللهم لا تمكن منا ذنبا، اللهم لا تمكن منا معصية. ذنوبنا أتعبتنا، كسرت ظهورنا، سودت وجوهنا، ذنوبنا أرهقتنا. لا تمكن منا ذنبا، لا تمكن منا هما ولا غما ولا كربا. يا أكرم من سئل، يا أجود من أعطى، ردنا إليك ردا جميلا. رد الشباب إلى الكتاب، رد البنات إلى الحجاب، حجابا كما تحبه وترضاه. يا ذا الجلال والإكرام، ردنا إليك ردا جميلا، من غير سابق محنة ولا فتنة ولا مصيبة ولا فاجعة ولا هم ولا غم ولا كرب ولا كآبة ولا حادث ولا ألم ولا سقم ولا عملية جراحية. يا أكرم من سئل، ردنا إليك بلطائف الإحسان. اللهم تقبل منا قيامنا، اللهم تقبل منا صيامنا، اللهم تقبل منا دعاءنا، اللهم تقبل منا فقرنا. يا ذا الجلال والإكرام، أخرجنا مجبورين، أخرجنا مجبورين، نادنا من عليائك. قوموا عبادي قد غفرت ذنوبكم وقضيت حوائجكم. اللهم إنا نسألك المعونة والمؤونة، اللهم إنا نسألك ألا تتخلى عنا ولا عن والدينا ولا عن أزواجنا ولا عن أولادنا. يا ذا الجلال والإكرام، نسألك أولادنا، ارض عليهم يا رب، ارض عليهم يا رب. لا تفجعنا في دينهم، لا تفجعنا في أخلاقهم، لا تفجعنا في سلوكهم، لا تفجعنا في أدبهم، لا تفجعنا في عافيتهم. يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، حفنا وأهلينا بألطافك الخفية، وعافنا من كل بلاء وبلية. اللهم بلغنا ليلة القدر وأنت في أكمل حالات الرضا عنا يا رب العالمين، يا أكرم الأكرمين. كرامة لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم آمين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الله أكبر.